بصوا بقى يا جماعة، بعد بحث وعناء كتير جدا مني جبت لكم فيلم حراس الليل ومصاصين الدماء، والفيلم ده هتاكلوا صوابعكم وراه. ايه؟ لا، ملهاش علاقة صوابعكم بالموضوع، بس المهم ان الفيلم جامد جدا. لازم بقى تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب علشان اجيب لكم افلام حلوة زي كده كتيرة قوي. الفيلم بيبتدي والبطل بتاعنا بينط من فوق سطح مبنى عالي جدا، بس قبل ما يقع فوق عربية مركونة في الشارع. بيطلع كل ده حلم وبيفوق منه وهو بيصرخ، وبتدخل عليه مامته وبتقوله نفس الحلم مش كده، وبيقول لها ايوه. وبعد كده بيروح شغله عادي جدا، واللي هو عامل توصيل وبيوصل الطلبات للناس في بيوتهم. ولما جه الليل راح يوصل طرد في فندق، بس شاف التلفزيون ان في مغنيه اسمها دانا اختفت قبل الحفله بتاعتها، وفجاه وقفت جنبه بنت كل الستايل بتاعها ايموز وبتحجز غرفه. وده لفت نظره جدا لانها نفس الستايل اللي كانت البنت لابساه في الحلم اللي هو دايما بيحلمه. وبعد كده راح لموظف الاستقبال وقال له عايز رقم غرفتها واداله رشوه. وفي المشهد ده بيظهر معانا مصاصين الدماء ودم كتير جدا في التلاجة بيشربوه بالتلج. من الواضح ان مصاصين الدماء اتطوروا جدا اليومين دول. المهم ورجالتها مصاصة الدماء دي دخلوا عليها بتابوت، ولما فتحوه طلع منه جثة مصاص دماء قديمة جدا جدا، وفي لحظة تحول شكله من جثة لشكل شاب في ال40 من عمره. ونرجع بقى للبطل بتاعنا واللي بيكون طلع فعلا لدانا وبيخبط عليها، بس في اللحظة دي دانا بتكون في الحمام، واول ما بتسمع التخبيط بتجهز سلاحها، وقبل ما تفتح الباب وفي نفس الوقت مصاصة الدماء بتراقبها من الشباك. وهنا دانا رفضت تفتح الباب، ولما سألت مين بره عرفها بنفسه وقال لها انه عارفها وهيساعدها، بس هي قالت له امشي من هنا، شكلك كده عيل ملزق. وبيكونوا مصاصين الدماء وصلوا الفندق وبيدوا موظف الاستقبال رشوة علشان يسيبهم يطلعوا. يا سلام لو اكون انا اللي شغاله مكان الموظف ده، بس المصيبه ان الراشي والمرتشي في النار. المهم نرجع لفيلمنا بقى. بيكون البطل فوق مستني دانا على الباب وبيقول لها انه شافها في حلمه، وبيعتذر لها انه اتطفل عليها. واول ما كان خلاص هيمشي راحت فاتحه له الباب وسالته وقالت له هو انت المحارب؟ وواضح جدا انه مش فاهم اي حاجه من اللي هي تقصدها. وفي نفس الوقت ده مصاصين الدماء طلعوا، واول ما شافهم طيروه ورزعوه في الحيط وعملوا منه جلاش باللحمه المفرومه، وراحوا لدانا وقالوا لها جلالتك بمنتهى الاستفزاز. راحت قافله في وشهم الباب بس كسروه عليها، ومصاصه الدماء دخلت عليها من الشباك وبقت حفله على دانا المسكينه. بس دانا ما طلعتش مسكينه قوي، قعدت تضرب فيهم شويه حلوين لغايه ما زنقوها في الحيط. وبيكون البطل هنا فاق وشافهم وحاول هو كمان يضرب فيهم شويه، بس هو كان اذكى منهم وخدها وهرب من المكان كله وطلع بيها السطح. وطلع على مصاصين الدماء مجموعه شباب بهدلوهم ضرب. ودانا في اللحظه دي مع البطل فوق السطح شك فيه ان هو اللي وصل لها مصاصين الدماء، بس هو ما يعرفش اي حاجه عن الموضوع ده ولا عارف حاجه عن قدرته هو نفسه. المهم في الوقت دوت دانا بتقوله لازم ننط من فوق السطح، بس هو بيخاف ويرفض وبيقول لها انه هيحاول يعطلهم. وتحت بتكون الخناقه لسه شغاله وفي مصاص دماء فوق بيحاول يكسر عليهم الباب، ونجح فعلا انه يعمل كده. بس اول ما راح يضرب المنقذ راح المنقذ بحركه مش مقصوده منه على الاطلاق، ما خرم كل جسمه بترابيزه خشب وخلص عليه فورا وخلاه جمجمه محروقه. بس المنقذ هنا مستغرب كل اللي شافه جدا ومش عارف ازاي الراجل اتحرق كده. بس لما سأل دانا قالت له بقول لك ايه يا اسطى، انت قتلت ميكال، وعلى فكره بقى انت المحارب، انت بقى اسمك ايه ولا منين ولا ابن مين؟ فعرفها بنفسه وقال لها انه اسمه باشا وانه ساعي بريد. فقالت له يا اخي فينك من زمان، انا كل السنين دي وانا مستنياك. وهوب قامت بيساه بوسه استغفر الله وقالت له يلا نهرب، بس هو قال لها ما يقدرش ينط من فوق كده زيها وانه ممكن يموت. فقالت له لو عايز تحميني تعالى ورايا، وراحت نطه من فوق السطح. وكل ده صاحبنا واقف مش عارف الفرق ما بين الالف وكوز الذره وشبه كيس الجوافه في نفسه، مش فاهم اي حاجه من اللي بتحصل، لغايه ما مصاصين الدماء طلعوا عليه وقعدوا يندبوا شويه على ميكال ووراهم الناس باسلحتهم. وصاحبنا هنا فاكر الناس بتهدده هو بالاسلحه لغايه ما كبرهم قال له هو انت اللي قتلت ميكال فعلا ولا لا؟ وقال له حصلت صدفه والله وما كانش قصدي. وبعد كده خدوه معاهم والراجل قال له اسمك ايه يا بطلي؟ بس باشا قال له قول لي انتوا مين وبتعملوا ايه هنا وايه اللي بيحصل ده؟ بس الراجل ما جاوبش على اي حاجه وقام خالع عينه وموريها الباشا ورشش في وشه مخدر. وتاني يوم الصبح صحي في بيته عادي جدا وبيسال مامته حبيب مامته هو ازاي وصل للبيت امبارح. فقالت له معرفش، وانت شغلك بيخليك تسهر جامد جدا يا باشا، ولما وصلت كنت انا نايمه. وهو
واضح جدا انها مش حابة شغله خالص. راح واخد بعضه ورايح الفندق علشان يتأكد ان ما كانش بيحلم. ولما دخل الغرفة اللي كانت فيها دانا لقى فعلا الاكسسوري بتاعتها في الحمام، واتأكد انه ما كانش بيحلم. واول ما فتح باب الاسانسير لقى الراجل نفسه في وشه بيقول له انت مستعد للرحلة ايها البطل، وقام واخده بالعافية معاه. وحان الان وقت الاكشن والاثارة. خدوا معاهم باشا وبدأوا يعملوا معاه التحقيق، وفي نفس الوقت يتحققوا من قدراته وانه مش مصاص دماء. والراجل ده طلع من جهاز الامن الفيدرالي واللي هنطلق عليه اسم سيادة اللواء ايجور. بس باشا ما قعدش هادي وقعد يسأل عن اللي بيحصل لغاية ما سيادة اللواء بدأ يفهمه كل حاجة، وقالوا ان الحرب دي مع الشياطين ومصاصين الدماء من القرون الوسطى. وبعد كده اداله كتب تفهمه اكتر، وقالوا ان في ما بينهم اتفاق بس مصاصين الدماء خانوا الاتفاق ده امبارح، وانهم عبارة عن غيلان مفترسة. بس في اللحظة دي باشا كان واخد كلام سيادة اللواء باستهزاء ومش مصدق ان في مصاصين دماء. فقال له سيادة اللواء لا يا حبيبي، مصاصين الدماء دي في هوليود، احنا في موسكو عندنا غيلان. ووراله كتاب مكتوب فيه مصاصو الدماء من اللانهاية، وموجود فيه صورة دانا، وقال له انها مش مجرد غولة عادية واسمها الاميرة لوكيس، وانها الوريثة الشرعية الواحدة من اكتر العشائر بتاعت مصاصين الدماء شعبية، وانها متنكرة في هيئة مغنية مشهورة. وقال له كمان انه اول مرة يشوف واحد قتل مصاص دماء محدش قدر عليه من 140 سنة، وقال له انه دوره معاهم هيكون قوي جدا علشان يقدروا يقبضوا على بقيتهم ويرجعوهم اوروبا. وفي الاخر قال له انه محتاجه جدا لانه هو الحارس. ولما باشا استغرب كلامه قال له سيادة اللواء بقول لك ايه، مش انت بتحلم احلام غريبة ومتكررة وباستمرار؟ يبقى انت الحارس. واللي فهمناه بعدها ان مش لازم يكون بابا او مامته يكونوا خارقين، وانه عادي يطلع من عيلة عادية بس يكون خارق، وده على كلام سيادة اللواء. وفي الاخر قال له انت احتمال يكون جدتك على علاقة مع شيطان او جدك من سلالة حريات البحر، انما انت مش هابط، لان الهابط مش ممكن يعيش في اوضة فيها مراية ابدا. وقال له كمان ان انعكاساته حلوة بس ممكن يشوف الاشباح، وان دي موهبة ومفيش حد زيه كتير، وواحد من المليون بس اللي عنده الموهبة دي. وقبل ما يمشيه قال له بقول لك ايه يا باشا، انت كده خلاص معانا، لا ابوك ولا امك ولا جنس مخلوق يعرف الكلام ده. بس باشا اعترض على الموضوع، فقال له سيادة اللواء ولا ما تضيعش وقتي معاك لغاية بكرة تفكر، وفي النهاية ده قرارك. وروح البيت وقعد طول الليل يفكر في الموضوع ويفتكر دانا وحلاوتها وجمالها. وتاني يوم الصبح نزل لسيادة اللواء وقال له انا خلاص وصلت للقمة كساعي بريد، لازم ابدأ في حاجة جديدة. وهنا قال له سيادة اللواء الف مبروك، امك عرفت تربي. وخدوا معاه وراحوا الاماكن الدروع والاسلحة، وباشا اول مرة يشوف الحاجات دي قصاد عينه في الحقيقة. والناحية التانية من المكان مجموعة غيلان محبوسة. وحان الان وقت التدريب. بدأ سيادة اللواء انه يدرب باشا على انه يواجه مصاصين الدماء. وبعدها نزلوا الشارع وسيادة اللواء كلفه انه يدور على واحد منهم متخفي وسط عامية الناس في الشارع. بس هنا باشا شاور على الشخص الغلط، لأن سيادة اللواء شاف الغول وهو بيهرب وبيختفي من وسط الناس، وراح مسكه. من الواضح كده ان سيادة اللواء قديم في الشغلانة. المهم عمل منه مروحة ومرمطه على الآخر لغاية ما اعترف له باسم عشيرة دراكولا، والعشيرة دي اللي منها اللي هاجموا على دانا وعايزينها لأن الحاكم لوكيس العجوز مات، وهي اللي هتورث العرش، وإن جوزها المستقبلي هيكون زعيم الهابطون، وإنه قريب جدا هيحصل فوضى رهيبة وهيحصل تجديد في النظام العالمي، والنهار هيبقى ليل، وهيبعث أمير الظلام من جديد وهيشرب من دم الأميرة، وبعدها هيحكم كل حاجة، وهيكون في حرب جديدة وضخمة ضد البشر. وبيكون مصاص الدماء قاعد مع مصاصة الدماء وبيكلمها عن الحرب اللي هو هيكون الراس الكبيرة فيها والداعم الأساسي ليها، وبيحكي لها إن 140 سنة اللي اتدفن فيهم كانوا أسوأ من الموت نفسه، وإنه مش موافق خالص على الاتفاق مع البشر وشايفهم حشرات، وإنهم مش هيمشوا كلامهم عليه. والبنت بتقول إن باباها ما كانش موافق على الحرب دي، بس هو رافض كلامها تماما علشان شايف انه ما ينفعش يتساوى مع البشر. راحت قالت له هتسمع كلامي يلا ولا انت عايز ترجع القبر تاني؟ فقال لها انا تحت امرك يا وريثة في اي وقت. وده كوزاكوف من ضمن رجالة سيادة اللواء واللي هنطلق عليه اسم كرشة، وراح يبلغوا انهم شافوا كيتاي بس ما عرفوش يمسكوه، من الواضح انهم فشلوا في ده بسبب كرشه الكبير. وبعدها راحوا مكان كبير جدا خاص بالمساج والساونا، وسيادة اللواء نده على واحدة اسمها لوين وقال لها تعالي مش لازم تستخبي. وفجأة خرجت من وراهم لوين وقالت له ان الاختباء والبحث هي عادتها المفضلة، وبعدها اتفاجئت بوجود باشا، بس سيادة اللواء قال لها سيبي الواد في حاله وخلينا نتكلم. وراح سائلها عن
مكان دانا، بس هي رفضت تقول عن مكانها. وفي اللحظة دي باشا قال لها احنا عايزين نساعد دانا، فقالت له لو كلامك صح انا هقول لكم على مكانها، بس في الاول لازم اتاكد. ولما سيادة اللواء شافها بتبيع وبتشتري فيهم قال لها لو ما ساعدتناش هنقفل لك المكان ده ورحلك الصين او اسرائيل وانت عارفه الباقي بقى. وفي الوقت ده راحت هي ماسكه ايد باشا وخلته يشوف عالم تاني جوه دماغه مش موجود في الواقع، وشاف مصاص الدماء وهو متنكر بشعر دانا، واتخانقوا مع بعض خناقه جامده جدا لغايه ما فجاه رجع باشا لوعيه. وبعدها لوين قالت له دانا في موسكو بس مش في المدينه، لان دانا في قلبك ولو سمعت لقلبك هتلاقيها. وراح باشا بعدها حكى لسيادة اللواء على اللي حصل، وانها قالت له انها يشوف دانا بس اول ما يعوزها، وحكى له عن المكان اللي شافه في خياله. وهنا سيادة اللواء امر رجالته بالتحرك فورا، وراحوا المكان اللي باشا قال لهم عليه وشافه في خياله. واول ما وصلوا باشا قال لهم انها قريبة جدا وحس بيها، وبعدها حدد لهم الاتجاه لغاية ما وصلوا لدانا فعلا. دانا اول ما شافته قالت له ايه ده، معقولة قلبك قدر يجيبك لغاية عندي؟ لا ده انت تاخد بوسة بقى. بس راح باشا بعد عنها ودخل سيادة اللي هو معرفها على نفسه وقال لها انه هيعتقلها. وفي اللحظة دي طلعوا زرابين دانا عليهم وقبضوا عليها وخدوها وحبسوها في القطر. بس فجأة سمعوا أصوات مصاصين الدماء وهجم عليهم مصاصين الدماء وقعدوا يضربوا فيهم، وباشا بيحاول يسوق القطر علشان يطلع له الشمس، وسيادة اللواء بيحاول يدافع عن دانا لغاية ما سلاحه فدي، وقامت ما بينهم خناقة جامدة قوي لغاية ما سيادة اللواء نزل من سقف القطر مدفع رشاش كبير جدا وقال لهم أهلا بيكم يا حبايب قلبي في موسكو، وهوبا ضرب عليهم كأنه في حرب وبدأ يخلص عليهم واحد ورا التاني وخلاها حرب جوه القطر، وكرشة مستخبي في الكرسي. وأثناء ما كان سيادة اللواء شغال يخلص عليهم بالرشاش خلص على مصاص دماء جوه عند باشا بطلقة واحدة، يعني 2 في 1. وانا من مكاني هذا هقول له لسيادة اللواء الكبير كبير يا عم الحاج. المهم وقف ضرب نار عليهم، واول ما طلع له مصاص الدماء واللي انا مش عارفه اسمه اساسا كان خلاص القطر هيطلع للشمس ومصاصة الدماء مربوطه في الكرسي، وهو حاول يحررها شويه وبعدين قال لها هي دي الحياه يا حبيبه قلبي، وسابها ونط من القطر قبل ما يطلع للشمس وهي اتحرقت وماتت. وباشا غطى دانا بالجاكيت بتاعه علشان ما تتحرقش. وبيجي الليل ومصاصين الدماء بيهجموا على نايت كلاب وبيعضوا كل اللي فيه، وسيادة اللي هو بيجهز رجالته علشان يهجموا عليهم، بس ساب باشا علشان خايف يخسره وعلشان يحمي دانا. وباشا هنا بيدي لدانا الاكسسوري بتاعتها وبيعرف منها انها بتاعت مامتها، وسألها ليه قالت عليه ان هو المحارب، فقالت له عشان الحلم المتكرر اللي هو بيحلم بيه حلم القدر، وانها هي كمان حلمت باحلام متكرره. وفجأة باشا شاف في الشاشه ان مصاصين الدماء في اماكن كتيره قوي في الخريطه مش بس في النايت كلاب، وهنا هو قرر ان هو يحرر دانا وياخدها ويمشي من المقر. بس للاسف قبل ما يهربوا لقوا مصاصين الدماء في وشهم وضربوا باشا وخدوا دانا وهربوا. وهنا سيادة اللواء زعل جدا من باشا وقال له انت خيبت كل امالي فيك وطرده من الشغل. والمفاجاه واللي طبعا متوقعه جدا ان كرشه طلع خاين وهو اللي بيسرب المعلومات لمصاص الدماء مقابل الرشوه. ما هو طبيعي اصلا ان واحد تخين وبكرشه يطلع ايه غير خاين، مع احترامي طبعا للتخام مش كلهم كده. المهم كرشه قال لمصاص الدماء انه ما يعرفش اصلا يعيش من غير خيانه، وانا حاسه ان نهايته هتبقى سودا ان شاء الله. وبيكون باشا سمع كلام ليه وراح طريق متفرع ونده عليها 3 مرات لغايه ما ظهرت له وحكى لها اللي حصل وان سياده اللواء طرده، فقالت له ان فعلا المحارب وانه الوحيد اللي هينقذها، بس لازم يقرر من جوه نفسه انه فعلا محارب وبطل والقرار رجاله لوحده، وانه كمان لازم ما يبقاش خواف، ولو بص في اللي في قلبه هينجح وهيوصل لدانا وينقذها. وبعدها لمست راسه ودخلته عالم تاني شاف فيه نفس الحلم اللي كان دايما بيحلم بيه. وبيكون سيادة اللواء كشف خيانة كرشة وراح علشان يقبض عليه، بس فجأة كرشة تحول لخنزير ضخم جدا وجري منهم، وبصراحة شكله كده لايق اكتر. المهم بعد ما جري منهم شوية في الاخر عرفوا يصطادوه مسكوه مسكة الخنازير لغاية ما رجع كرشة تاني وقال له ان الاوان فات والليلة كسوف الشمس والتحول الكامل هيبدأ والنهار هيبقى ليل. وفي اللحظة دي باشا رجع المقر وخد أسلحة وظبط نفسه، وبعد كده اتحرك على المبنى اللي كان دايما بيحلم بيه وهجم عليه واحد من مصاصين الدماء، بس أكله التوم في بقه وضربه بالسلاح وخلص عليه. وبعدها طلع الباقي عليه وقعدوا يضربوا فيه لغاية ما لوين طلعت له ساعدته وعملت له ضباب في الجو خلت مصاص الدماء مش شايفه وخلته يقدر يخلص عليه. وبعدها طلع لدانا لقى زعيمهم عايز يرمي دانا من فوق السطح وعايز يبوسها بالغصب علشان يبقى هو الحاكم.
الحاكم. بس هنا باشا يسكت؟ لا، ما سكتش. باشا حاول يخلص عليه مرة واتنين وتلاتة وفشل، واتضرب شوية حلوين لغاية ما مصاص الدماء رماه من فوق السطح. ولكن هنا لحسن الحظ ان باشا ما وقعش وشبك في الحديد، وقبل ما مصاص الدماء يعض دانا جري عليه باشا وخده ووقعوا من فوق السطح وضربه بالسكينة في بطنه وخلص عليه أثناء ما هم لسه في الجو. وباشا هنا وقع لوحده على العربية اللي كان دايما بيحلم انه بيقع عليها. وطلعت الشمس من جديد، وباشا نقلوه المستشفى وصحته كويسة جدا وما حصلوش اي حاجة من الوقعة. وراح له سيادة اللواء وقال له ان دانا بخير وفي امان، وقال له ان هو دلوقتي تقنيا ميت من الحادثة، وان وقت ما وقع على العربية ومات دانا عضته وحولته وخلته خالد مش بيموت وبقى الحاكم الرسمي للهابطين، وكمان دمه اتوحد مع دم دانا اثناء الكسوف، ودلوقتي هو فعلا مصاص دماء وابوه طلع عميل فيدرالي. وبعدها سيادة اللواء شكره على مساعدته ليهم واداله عينه كهدية وتذكار، وزي ما المثل بيقول ده انا عيني ليك، لا هو بقى اداله عينه فعلا وقال له عيش حياتك واتبسط ومشي. واخيرا باشا ودانا رجعوا يعيشوا مع بعض في تبات ونبات، وهيخلفوا صبيان وبنات. والفيلم يعلمنا اننا كلنا ابطال بجد لو وثقنا في نفسنا وقررنا ان احنا فعلا هننجح او هنوصل للي احنا عايزينه. كلنا ابطال. ويلا بقى يا بطل ويا بطلة، لايك وشير وسبسكرايب علشان الافلام اللي جاية جامدة جدا.